السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة دراجي صوت. في حلقة اليوم سنتعرف على طريقة تخطي حساب جوجل لهاتف ريدمي نوت 11 5G، أيضا معروف باسم نوت 10 5G، به إصدار الماوي 13 أندرويد 12. أولا سنقوم بتشغيل الهاتف ونتأكد من أن به حساب جوجل. كما لاحظتم الهاتف به نمط وبطبيعة الحال به حساب جوجل. طبعا في السابق كنا نستخدم عدة ثغرات، ولكن بعد التحديث الأخير تم غلق جميع الثغرات. طبعا من بين الثغرات هي ثغرة المشاركة، كما تلاحظون ثغرة المشاركة تم حذفها. وأيضا هناك ثغرة أخرى كنا نستخدمها وهي ثغرة اختيار كايبورد شاومي، لوحة مفاتيح شاومي. كما تلاحظون هنا أيضا تم حذف كايبورد الشاومي. وأيضا كنا نستخدم ثغرة التولد باك. سنقوم بتجريب الثغرة. نضغط على أزرار الصوت معا. TalkBack on. Welcome to TalkBack. Welcome. Allow on. Use voice commands to use جوجل أسيستنت. كما تلاحظون أيضا ثغرة الفويس كوماند لا تشتغل. سنقوم بإيقاف can't recognize this التولد باك. command. TalkBack off. طبعا طريقة اليوم لا تحتاج إلى كمبيوتر أو تثبيت أي تطبيقات. الآن سنبدأ عملية الشرح، ولكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ على بركة الله. لكي تنجح معنا العملية نحتاج إلى شريحة يكون بها رقم سري. سنقوم بتوصيل الشريحة. الآن سنقوم بإدخال الكود الخاص بالشريحة. الآن سنسحب من الأعلى إلى الأسفل ونضغط على هذه الأيقونة. الآن سنختار App Notification ونضغط على Chrome. الآن سنضغط على Additional Setting وثلاث نقاط و Help and Feedback. الآن في البحث نقوم بكتابة Delete. نختار الخيار الأول، عفوا نختار Delete or Disable App. الآن نختار الخيار الأول
وبعدها نضغط على Tab to go to application setting. كما تلاحظون تم ظهور تطبيقات الهاتف. الآن سنضغط على Android Auto ونضغط على Disable و Disable App و Force Stop. الآن سنعود وندخل إلى Android Setup و Force Stop. الآن نبحث على Play Service، Google Play Service و Disable و Disable App. نعود إلى تطبيق Google Play Service ونضغط على Force Stop. الآن سنعود ونبحث على Setting، نضغط على Open. أولا سنرى معلومات الهاتف كما تلاحظون إصدار الماوي 1303. طبعا هناك إصدار آخر 1308 وطريقة ستنجح عليه بإذن الله، ريدمي نوت 10 أو ريدمي نوت 11، أندرويد 12، التحديث 1/8/2022، وتم تجريب نفس الطريقة على تحديث 1/9/2022 ونجحت أيضا. الآن سنعود ونبحث على Additional Setting و Accessibility و Accessibility Menu. نقوم بتفعيل Accessibility Menu. كما تلاحظون تم تفعيل Accessibility. الآن سنعود. كما تلاحظون هنا لا نستطيع العودة إلى إعداد الهاتف. سنقوم بإعادة التشغيل. سنرجع الشريحة. الآن سنقوم بإعداد الهاتف. كما تلاحظون الآن الهاتف سيتوقف على هذه المرحلة. سنضغط على Accessibility وجوجل Assistant. نكرر العملية حتى تظهر هنا Setting. نضغط على Setting، نكرر العملية. الآن سنضغط على Enable. نقوم بتفعيل تطبيق جوجل بلاي سيرفيس.
تمت العملية بنجاح. طبعا من الأفضل عمل فورمات من الإعدادات من الداخل. تمت العملية بنجاح. وفي الأخير إذا لم تكن مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس ليصلك الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.